السلام خوتي، مرحبا بكم في لاشين يونس الفا. كما تتشوفوا هما العصابه بعد شويه باش يبان لكم مزيان. خرجتهم يلعبوا شويه ينشطوا دونك كيتشمتوا. دونك خوتي اليوم غندير لكم فيديو خفيف ظريف، دونك ما غاديش نطول عليكم. اغلبيه ديال لي فيديو اللي تندير في يوتيوب تندوي على لاليمونطاسيون ديال لي شيان ولي شيو. دونك شنو خاصكم تعطيو الكليبات ديالكم ياكلوا. اليوم غندير لكم فيديو سبيسيال، دونك غندوي لكم على شنو ما خاصكش تعطي الكليب ديالك ياكل. بزاف د الناس الكليب ديالو تيتسمم، تيتانتوكسيكا، دونك تيعرفش علاش. يقول لك ياك ما لاحولو السم، ياك ما شي عقرب، ياك ما حنش، ياك ما كلا شي نبته اللي مسمومه وقتلاتو ليا. ولكن تنسى بانه هو النيت بيديه يقدر يقتل الكليب ديالو اللي عطاه هاد الماكله هادي. اوكي خوتي، دونك غنبدا لكم باول حاجه، دونك اللي هي البصله. بزاف د الناس تعطيو البصله الكليب ديالهم اما نيشان ديريكتومون، تيصايب له في الغوبا ديالو، تيزيد البصله، تيقول لك باش تبنن الماكله وكليب ياكل. ولا شنو تيدير، ولا انديريكتومون من الغوبا ديال الدار، ان هذاك الشيء اللي شايط من الدار تيكون داخل فيه البصله وتعطيه الكليب ديالو. وخوتي البصله لا بقيتي تعطيها الكليب ديالك ديما راه تقدر تقتلو، تقدر تخرج عليه. دونك حضيو اخوتي، ما تبقاوش تعطيو اي حاجه للكليب ديالكم. دونك البصله فيها شنو؟ فيها الاليسين. دونك هاد الاليسين شنو تدير؟ تتخرج على الكليب ديالكم، تدير له لانيمي. دونك الا ديتي عند الفيتيرينير تلقى ان الكليب فريمون عنده لانيمي. اون بليس دو سا تتخرج له تا على المعده ديالو، دونك تدير له دي بروبليم غاسترو انتستينو. دونك حضيو اخوتي الكليبات ديالكم، ما تبقاش تعطيهم اي حاجه. دابا سالينا مع البصله، ندوزو القهوه. كما تنعرفوا بان القهوه واتاي والشوكولا راهما توكسيك الكليبات. دونك ولكن واخا هكا كاينين بزاف ديال الناس تعطيوهم الكليبات ديالهم، خصوصا الناس اللي عندهم الوليدات الصغار. الوليدات الصغار ما فاهمينش، تيبغيو يلعبوا مع الكليب ديالهم ويتهلاو فيه، تيمشي يعطيه شوكولا وكليب تا هو ياكل الشوكولا وتيصدق خارج عليه وتيموت لهم وتيضيع الكليب. على داكشي اخوتي دويو مع وليداتكم، ما تخليهمش يفسروا لهم بان راه الكليب راه ماشي بحال بنادم، راه لاليمونطاسيون ديالو الي ديفيرونت. دونك خاصك تعطيه شي حاجه اللي ما تهلكوش، اللي ما تخرجش عليه. اوكي خوتي، دونك كما قلت لكم قهوه، اتاي، شوكولا، عمركم ما تعطيوه الكليب ديالكم. دابا هاد الثلاثه هادو شنو فيهم الميتيلونتين. دونك هاد الميتيلونتين تيقيس ديريكتومون لو سيستيم نيرفو ديال الكليب ديالكم. اون بليس دو سا تيقدر يخرج له ميم على لي غان ديالو. على هذاك الشيء خوتي حضيو. دابا ندوز لكم لافوكا. دونك بزاف د الناس تيقدر يعطي لافوكا الكليب ديالو، ولكن ماشي يعطيه شي طريف صغير. دونك ان بتي مورسو، تيقول لك انا باش نتهلا، باش حيت فيه دي زاسيد غرا لي زوينين. دونك على حساب لابو ديالو، على حساب لي بوال ديالو، غيوليو لي بوال زوينين، غنتهلا في الكليب ديالي. ولكن لا اخويا، راه لافوكا فيها البيرسين. هاد البيرسين شنو هي؟ سي اون توكسين ديريفي من لي زاسيد غرا. وهاد لا توكسين هادي راه تقدر تخرج على الكليب ديالك وتقيس له القليب ديالو. دونك لو كور ديالو تيتقاس، تولي عنده ان بروبليم تكون عنده دي بروبليم في لو كور ديالو. اون ميم طون يقدر يقيس له حتى لي غان ديالو يخرج عليه. على داك الشيء اخوتي لافوكا حتى هي تجنبوها، ممنوعه على الكليبات. واخر حاجه هي شنو؟ هي الملحه والعطريه. بزاف د الناس تيعطيو الكليبات ديالهم الملحه والعطريه، تيقول لك انايا تندير له الغوبا وباغي نتهلا فيه. هما ناضو هادو غير لاعبين خوتي، هادو غير لاعبين خوتي، ما خلاونيش ندوي. كيما تشوفوا خوتي دابا هادو غير لاعبين. راه انا علاش ما تنفكهمش؟ حتى راه ما تيعضوش بعضياتهم، تيبقاو غير يحلوا فمهم وصافي، ما تيأذيوش بعضياتهم. اوكي خوتي، كما قلت لكم كاين اللي تعطي الكليبات ديالو الملحه والعطريه.
دونك الملحه والعطريه تتخرج على الكليبات وتتهلكهم. تقول لك انايا باغي نبنن الماكله الكليب ولكن راه تيقتلو. اوكي خوتي، الواحد يتهلا في الكليب ديالو. تهلاو في الكليبات ديالكم، ما تعطيهمش اي حاجه. قبل ما تعطي الكليب ديالك شي حاجه وكنتي شاك فيها قلب عليها، راه ما كاينش مشكل. دخل لجوجل طابي ديك الشيء وغيخرج لك لي زانفورماسيون كاملين اللي محتاج. دونك تهلاو في الكليبات ديالكم. ونسيت واحد القضيه، بان الثومه حتى هي راه بحال البصله، حتى هي الي توكسيك، عندها لي ميم زيفي ديال البصله. من غير ان الثومه كاينين فيها دي زافونتاج، انها سي كوم ان انتيبيوتيك الكليب اون ميم طون تطلع له لومينيتي ديالو. ولكن ما نساوش بان كاين عندها دي زانكونفينيون بحال البصله. اوكي، تقدر دونك دير له لانيمي، تقدر تخرج له على السيستم المعده ديالو. دونك فو ميو الواحد كاع ما يعطيها الكليب ديالو، تجنبها كاع. اوكي، ندويو اوسي على لي ميديكامون. حيت دابا دوينا على الماكله وما دويناش على لي ميديكامون. كاينين الناس اللي تيغلطوا تيمشيو يشريو لي ميديكامون ديال بنادم ويعطيو الكليبات. دونك راه كاينين دي ميديكامون اللي تيليقوا البنادم والكلاب، اون ميم طون كاينين دي ميديكامون اللي ما تيليقوش الكلاب. بحال كاينين شي وحدين الكليب ديالو تطلع له السخانه، ولا القطه ديالو حتى هي تطلع له السخانه. شنو تيدير؟ تيمشي يشري دوليبران، باراسيتامول، فيه الباراسيتامول، وتيعطي الكليب ديالو وتيصدق عاوتاني قاتل، يقدر يقتل الكليب ديالو. دونك لا طلعتي لا دوز راه تقدر تقتل الكليب ديالك وتخرج عليه، ماشي غتهبط له لا طومبيراتور. دونك الواحد كما قلت لكم يقلب شويه قبل ما يعطي الكليب ديالو شي حاجه. يلا خوتي، كان معكم يونس الفا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. يلا سلامه.